الثقافون عنك ما يدرون إن فيك مجنون لك تعرف ما كيف ما تاون. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الأعزاء. اليوم راح نضع لكم تطبيق تعليم الفوتوشوب خطوة خطوة. الفوتوشوب هذا طبعا هو مدفوع سعره ب5 دولار، الذي هي $4.99، لكن راح أحط لكم الرابط مع الإيميل وكلمة السر راح نضيفها في التعليقات. ندخل الآن إلى الفوتوشوب التطبيق. طبعا في عدة خانات، كل خانة فيها تولز من 8 إلى 20 إلى 30 تولز. في معاكم البدء الأولى، في مهارة أساسية، وفي الأدوات، في معالج الصور، في طبقة التشغيل، في اختيار، في المرشحات وفي 3D كمان. في معاكم المتقدمة. طبعا الآن نجرب ندخل إلى التول بوكس. نضغط مثلا الأولى الذي هي كيف تستخدم أداة التحريك. في معك هنا تعمل الفايل، بعدين اوبن، خطوة خطوة، وبيشرح لك. مثلا أنت الآن فوق الكمبيوتر وفي معك هذه الأدوات تعملها واحدة واحدة. تمام. مثلا أنت ما تشي هكذا، تشتي مثلا يكون شرح مع الصوت، اعمل له الأوديو. Tap the switch icon to switch background color and foreground color. راح يكون معك الرد الآلي. Long press to switch the tool. كمان ما تشيش هكذا، أنت تشتي تكون الكمبيوتر من نفسه يتكلم معك. Long press to switch the tool. هو الآن يعمل جميع الخطوات. مثلا أنت تشي ترجع لمكان أو تشي تقدم إلى مثلا قبل النهاية عشان نختصر الوقت. تشي تلغي الصوت، توقفه. هذا هو التطبيق، وشكرا على المتابعة، وراح نضيف لكم تطبيقات. انتظرونا، شغلوا جرس التنبيهات من القناة عشان يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي، حط لايك سبسكرايب وتفعيل جرس الانذار لمتابعة الثقافون. ايوه عربك.